المهم سواء كنت ابن ابوي او مش ابن ابوي، المهم ان انا موجود وراح احط القرآن هسه، رح تشوف قرآنك الان وين، وبتحدى الله. انا الان اعلن تحدي الله تبع الاسلام. انا معاي الان، بدي الان تقريبا قديش صرنا بث؟ صرنا 55 دقيقة، معي 5 دقائق بس، بدي انهي البث بعد 5 دقائق. 5 دقائق بدي امسك القرآن مرة ثانية واحطه في الزبالة. يا الله، الله انت هون سامعني؟ ولا معاه خبر الله. هاي القرآن مرة ثانية، ايوه، وعلى ال5 دقائق بدي امسك القرآن واحطه. اذا انت الله موجود امنعني، اتحدى الله لانه الله موجود هسه. اذا الله موجود اتحداه يقدر بس يمنعني. تبعك شايف؟ شايفه؟ ها يلا، ها بدي امسك امزع ها وها الله. يلا انت موجود، يلا امنعني امنعني. هاني بزع قرآنك وهيني قاعد بتنجس. ها وها هاي القرآن. ها إذا الله موجود، إذا عنده، إذا قد حاله يوري إنجيل مش قرآن ولا شيء. هاي القرآن، شايفينه؟ هاي اقرأوا آيات القرآن ولا مش آيات القرآن؟ هاي شايفينها؟ شايفينها؟ ها ها هاي هاي. يلا يا الله ورجيني شو صورتك يا الله. يلا أنا بتحداك، أنا بتحداك، لأنك موجود بتحداك، بس أنت جبان يا الله، أجبن منك تواجه خلف يوسف، أجبن وأحقر منك تواجه خلف يوسف. هاي شاذ لوطي منياك، وانه اللي بيمارسوا الشذوذ واللواط يهتز عرش الرحمن. اي اليوم راح اهز عرش الرحمن تبعكم، هذا هز، بدي اخلي طيزه ترط. Okay. Still bleeds a little bit. Sorry, there's this pus in there I want it to come out, okay? Okay, let me give you something to... Okay, just put that in there.